يقول: أنا طالب علم وأريد أن أستمر في طلب العلم، لكني مسؤول على أسرة وأنا الوحيد الذي ينفق عليها، فأريد الحل. الحل بارك الله فيك، أنت على خير. كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. إذا كنت تعول أسرة، ولا سيما تعول والدين كبيرين أو أيتاما، لو تركت هؤلاء لضاعوا، وبوجودك يقامون، كما قال الله عز وجل: لا تؤتوا السفهاء أموالهم لتجعل الله لكم قياما. فمعناه أنهم يقامون بالخير، بالتربية، بالغيرة عليهم، بالتعليم، بالنصح، بالرعاية، بالنفقة، ما كان من ذلك تضييعهم لا يجوز. ووسائل العلم كثيرة، فخذ من العلم عن طريق المنشور منه عن طريق أهل السنة واستفد منه، واعلم أن الله عز وجل إذا صدقته سيفتح عليك. هو لا بد يا إخوان من التتلمذ. أنت لا تظن أنك تتلقى العلم فقط هكذا سطحيا وتصير به عالما، لا بد من التتلمذ عند أهله، لا بد من التتلمذ عند أهله، وبناء ما عدا ذلك والتوسع فيه لك أن تتوسع فيه بغير، يعني كمن مثلا يأخذ بدائية العلوم عند أهلها، التجويد عند هذا، والنحو عند هذا، والفقه عند هذا، وما إلى ذلك، ثم بعد ذلك في طريقه يتوسع ويتمكن مع الأيام ومع فتح الله عليه. لكن ما لا يدرك كله لا يترك جله، هناك مهم وأهم، فيمكنك أن تأخذ علوم المهمة التي أوجب الله عليك أن تتعبد له بها وتعبده على ضوئها عن طريق من كان حولك من علماء السنة ودعاة السنة وشيخ السنة، عالما أو دون ذلك، أو شريط تستطيع تفهم منه، مسجل تسجيلات تفهم منه كلاما واضحا لعلماء السنة. وكم ترى من العلوم المنشورة في هذه الأزمنة، فكثير من الناس انحرف عن طريق الجوال وزاغ، صار إما ساحرا أو كاهنا أو زنديقا، وكثير من الناس استفاد وطلب العلم عن طريق الجوال. عن طريق الجوال أخذ منه بعض العلوم في النحو، أخذ يدرس مثلا مع الشيخ الفلاني التحفة السنية من أولها إلى آخرها، فقرة فقرة فقرة، ويعيدها وفقرة فقرة حتى يفهمها، ويدرس كذلك أيضا من هذا يعني ماذا العقيدة فقرة فقرة حتى يفهمها. هذا لمن لم يتيسر له التلقي على أيدي أهله، وإلا فعلى أيدي أهله أفضل. واحذر أن ترى العالم أو الداعي أو الشيخ عندك ثم تذهب إلى الأشرطة، هذا انحراف، هذا سبب الضياع، تلاعب من الشيطان. لماذا قال ذاك أمكن ذاك أمكن ذاك أمكن؟ لكن هذا تيسر أنه يفهمك، وإن أشكل عليك ناقشته، وتتلقى منه العلم، وتتلقى منه السمت، وتتلقى منه ما لا تتلقاه عن الغائب. نعم، فإن بعضهم ربما يلعب عليه. حتى ونحن في دماج كنا نعاني من بعض منحرف الأفكار، أو بعض الذين عندهم احتقار للعلم وأهله والدعوة ورجال السنة ورجال التدريس وما كان من ذلك.